لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني عاودت وليت لكم وجيتكم بروتين خفيف ووصفه، وش نقول لكم، ما شاء الله، وصفه سريعه، في دقيقة ديريها، والبنه ما عندي ما نقول لكم. دوك نديكم معايا تتمشاو شوية ونقول لكم وين راني رايحة ومن بعد نروحوا للوصفه. لهنا راني راح ندي وليداتي، عندهم موعد عند الطبيب باش يديروا vaccin ويجوزوا، ونضت الصباح بكري parce que rendez-vous تاعهم على 8:30، تسمى لازم نخرج بكري، والدنيا كانت مظلامه، حكمني الخوف، سكتو برك، mais الحمد لله يا ربي بدا يطلع النهار ولحقت للسبيطار الحمد لله. ما لقيتش بزاف الغاشي، ولهنايا شغل كي يعطوك rendez-vous على 8:30 تجوزي على 8:30، ما كاش زيادة ولا نقصان. الحمد لله يا ربي دخلت عند الطبيبه، وليدي وبنتي يجوزوا عند الطبيبه، الحمد لله كلش جاز مليح، كلش جاز bien. ولهنا حكمهم الخوف كي كانوا رايحين يديروا vaccin. كنت تعرفوا دراري صغار يخافوا تشكك ويخافوا les vaccins كيما كنا حنا كي كنا صغار. ومن بعد جازت وداروا ال vaccin تاعهم، عاودت ولات لهم الروح وبداو يضحكوا ولاو كيما كانوا، الحمد لله يا ربي. نهار تاع اليوم بزاف هايل، كيما راكم تشوفوا الحالة راهي الشتاء وكاين شوية برد تاني، mais الحال بزاف هايل. تتمشاي تشوفي الدنيا كاع خضراء، و tellement عندنا شحال ما طاحت الشتا، سما كي نشوفوا قطيره تاع الشتا طيح نفرحوا، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ربي يدومها نعمه علينا وعلى الامة الاسلامية يا رب. لهنا حبيباتي راني رايحة للدار خلاص، البرد ما عندي ما ندير برا، قضيت غير واش سحقيت ورحت للدار باش ندير فطوري. لهنا خليت الدنيا مع الصباح كيما راكو تشوفوا راهي مقلبه، كي يشربوا هكذاك القهوه. واش نقول لكم، الحاجة الاولى اللي درتها نحيت حوايجي ورحت لبست وبديت بسم الله نتوكل على ربي. فرزت الحالة قبل، مازال ما غسلتهمش، لهنا راني غير نفرز، نحيت لهم هذاك الوسخ تاعهم وحطيتهم في السنيوه ونقيت الحالة باش نروح نبدا الفطور تاعي. عباكم شحال هي الساعة؟ 11:30. ايه راهي 11:30، ملي خرجت على 7 تاع الصباح 11:30. مع هذيك هي كي تخرجي دراري يمشوا بلا عقل يلعبوا شويه. دخلت الحانوت قضيت ومن بعد هذاك هو جيت للدار نفرز. انا نحب نقي كيما قلت لكم الخطرة اللي فاتت، نحب نشوف الدنيا نقية كي يكون طيب ولا كي نكون نشرب في قهوتي. لهنا نقيت فرزت ماعني ومن بعد نروح نتوكل على ربي نبدا الوصفة تاعنا اللي قلت لكم عليها. الوصفة هي اللوبيا حمراء بالبصل ب les boulettes تاع ال viande hachée. هاد اللوبيا شريتها هكذا واجدة، طايبه، كاينه في الجزائر، على بالي بلي كاينه في الجزائر، موالفين نشروها. وشنو حاجة المليحه؟ مليحة للسيدات اللي يخدموا ولا كيما انا جيت retard، vite vite طيبي فطورك. هي طايبه، سما تنوضي تحكمي هذاك البصل تاعك تقطعيه كيما شفتيني، تحطيه في القدرة ولا في المرميطه تاعك وديري له شوية زيت وشوية ملح وتقليه مليح مليح، ومن بعد ديري les épices اللي هما كمون والفلفل الكحل وشوية راس الحانوت، ومن بعد ترمي الطوماطيش تاع الباطا مغرفه كبيرة، ما ديريش بزاف طوماطيش. ومن بعد تروحي تقلي مليح هذاك البصل وتروحي تحمي ال viande hachée تاعك، ديري له شوية فلفل كحل شوية كمون وشوية توم، تعطي بنا بزاف هايلة لهذاك ال viande hachée، وديري زوج مغرفات تاع الروز داخل هذاك ال viande hachée، ومن بعد تروحي تقليهم كيما شفتيني قليتهم شوية زيت. ومن بعد la sauce تاعك مرقيها بشوية تاع ما سخون، ما ديريهاش تزغلي والما يغلي تتعمر حتى الفوق ومن بعد تروح كاع البنه. كيما شفتيني شوية ما سخون، كي يطيب هذاك la sauce تاعك تاع قاد، ترمي هذوك les boulettes تاعك تاع ال viande hachée اللي كنتي قليتيهم، وترمي هذاك الزيت اللي كان في المقله يعطيها بنه بزاف هايلة. ومن بعد واش ديري؟ تروحي ترمي اللوبيا كي تشوفي خلاص كلش طاب وعقادت المرقه تاعك، ترمي اللوبيا اللي قلت لك عليها راهي déjà واجدة وطايبه، سما تخليها برك تتكتك شوية وتتجمر هذيك المرقه وتتقال شوية باش تجي المرقه ثقيلة وخاطره كيما يقولوا ناس، كاين ناس يقولوا خاطره، كاين ناس يقولوا ثقيلة. هذه هي حبيباتي. ولا هنا رحت كملت هذوك الماعن، كملت فرست الحالة تاني، حليت شوية تواقي باش يخرج النفس ويدخل الهواء نقي، ومن بعد حطيت لوليداتي فطروا بالصحة والهنا، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. بصح قبل ما نكمل الفيديو تاعي لازم نوري لكم كيفاش جات. جات ما شاء الله، البنه ولا اروع. المرقه الثقيلة. واش نقول لكم، تقدري تحكمي هذاك ال morceau تاع الخبز وتقعدي تغمسي. سما الوصفة كاع جات ما شاء الله وبنينه. سيوها وقولوا لي الا عجبتكم ولا لا لا. دوكا ما عليا نقول لكم يعطيكم الصحة اللي راكم تدعموا فيا وتشجعوا فيا. كل ما نشوف تعليقاتكم ولا les j'aime تاعكم يطلع لي ال moral ونفرح بزاف بزاف. ربي يدومها محبة بيناتنا ان شاء الله يا ربي. تهلاو في روحكم، ربي يلاقينا في ساعة الخير، والسلام عليكم.